أبناء الأعزاء، محاضرتنا لهذا اليوم هو حول الموضوع Metabolism of Carbohydrate، أيض الكربوهيدرات. Utilization of the glucose in the body، واستخدامات الجلوكوز في جسم الإنسان. After absorption of the monosaccharide into the portal blood or portal vein, it passes through the liver. The first filters before entering the systemic circulation. Effect of the considerable physiological and biochemical importance in the liver. Two mechanisms operate. Number one, withdrawal of the carbohydrate from blood. Number two, release of glucose by liver to the blood. These two mechanisms are shown below in the tabular form in box. All the above processes are finally regulated in the liver cells. Control exerted at the substrate level by end products and by the hormones. From these paragraphs, after absorption، بعد عملية امتصاص للمونوساكرايد وتنتقل من الجي اي تي او من السمول انتستينال للبورتيال فين او البورتيال بلاد. It is passes انها تمر خلال الليفر. اذا الليفر يعتبر هو الكنترول organs that responsible for the distribution and control the level of glucose in the circulation and in the body of human. قبل لا تدخل السيستميك سيركيليشن، بين الليفر هو يتحكم بمستويات السكر. في حالة ارتفاع أو انخفاض السكر يتم التعويض، وفي حالة ارتفاع يتم الخزن. In the liver two mechanisms operate. في الليفر هناك ميكانيكتين. الميكانيك الأولى هي withdrawal of the carbohydrate، عملية سحب الكربوهيدرات from blood من الدم. والمرحلة الثانية هي release of glucose by liver to blood، وهي عملية طرح الجلوكوز من الليفر إلى الدم. إذن عملية السحب في حالة increase the level of glucose، وحالة الطرح في حالة ارتفاع مستوى الجلوكوز، وحالة الطرح في حالة انخفاض مستوى الجلوكوز. إذن السحب في حالة الارتفاع والطرح في حالة الانخفاض. وهذه الميكانيكيات الاثنين اللي تحدث في الليفر يتم شرحها في الجدول أدناه. Withdrawal of the carbohydrate from the blood. Number one, uptake of hexose by liver cell, such as the galactose and the fructose and their conversion to the glucose by the liver cell. هذه النقطة الأولى هي عملية سحب أو أخذ السكريات السداسية بواسطة الليفر، بواسطة الليفر سيلز، خلايا الكبد أو الهيباتيك سيل. ومثل من هاي السكريات الأحادية هي السكر الكالكتوز وسكر الفركتوز. الكالكتوز السكر الحادي اللي يتم الحصول عليها من عملية البريك داون أو الدايجيشن اللاكتوز سكر الحليب. والفركتوز يتم الحصول عليها من سكر السكروز and their conversion، ويتحول من السكريات الفركتوز والكالكتوز إلى glucose by the liver cell أو يسمى الهيباتيك سيل. النقطة الأولى. النقطة الثانية بالwithdrawal هي conversion of glucose to glycogen for the storage in the liver by glycogenesis. النقطة الثانية عملية تحويل الجلوكوز في حالة increase the level of glucose، في حالة ارتفاع مستوى الجلوكوز يتحول الزيادة من الجلوكوز للجلايكوجين للحفظ داخل الليفر بعملية تسمى عملية glycogenesis، تخليق الجلايكوجين. Number 3, utilization of glucose by oxidation glycolysis for energy production. هي عملية إنتاج الطاقة من الجلوكوز بواسطة عملية تسمى عملية glycolysis الذي سوف يتم شرحها لاحقا لإنتاج for energy production، إنتاج الطاقة. Number 4 هي utilization of the glucose for the synthesis of the other compound fatty acid and certain amino acid. هي عملية استخدام الجلوكوز لإنتاج مركبات أخرى هي fatty acid free fatty acid FI abbreviation لfatty acid and certain amino acid والأحماض الأمينية. But release of glucose by liver to the blood هي formation of blood glucose from the hexoses other than glucose by liver and it is released from liver cell. النقطة الأولى هي عملية تكوين
يعني جلوكوز الدم من يعني من سكريات سداسية أخرى وطرحها بوسط خلايا الكبد إلى الدم. Conversion of the liver glycogen to blood glucose by glycogenolysis. إذن عملية تحويل الجلايكوجين في حالة الريليز، في حقنا حالة الريليز في حالة الديكريز ليفل اوف جلوكوز، انخفاض مستوى الجلوكوز بالدم. يتم عملية تحويل الجلايكوجين اللي مخزن بالليفر واللي يتم تخليقه بالليفر بعملية يسموها glycogenesis. يتحول الجلايكوجين إلى جلوكوز باي glycogenolysis. إذن عملية جينيسيس هي عملية تخليق الجلايكوجين، وعملية الجلايكوجينوليسيس هي عملية تحطيم الجلايكوجين لإنتاج الجلوكوز وطرحه إلى خارج الليفر. Formation of blood glucose by the liver from non-carbohydrate source such as the amino acid by glycogenic. إذا عملية تكوين الجلوكوز بواسطة خلايا الكبد من مصادر غير الكربوهيدرات، مثل ايش عندنا؟ مثل عندنا الامينو اسيد، بايروفيت اند لاكتيز، جليسرول اند بروبانول كو جلوكونيوجينيسيس. هي تخليق الجلوكوز من مصادر غير الكربوهيدرات بعملية يسمونها عملية الجلوكونيوجينيسيس. إذن لو نجي إلى تعريف الجلوكونيوجينيسيس هي عملية synthesis of glucose from the source other carbohydrates such as the pyruvate, lactate, glycerol, propanol, CoA. Utilization of glucose. استخدامات الجلوكوز. There are several utilized for the glucose such as the oxidation. عملية الأكسدة. Oxidation of glucose for provision of energy للحصول أو إنتاج الطاقة. And hexose monophosphate shunt، دورة الهكسوز monophosphate. Number 3 uronic acid pathway، وإنتاج يعني مسار إنتاج اليورونيك أسيد. نجي إلى النقطة الأولى إلى هي provision of the energy in response to the physiological needed. استجابة للاحتياجات الفسيولوجية بالhuman body that require energy، الذي يحتاج إلى طاقة. oxidation of glucose or glycogen to pyruvate. يتم عملية أكسدة الجلوكوز أو glycogen. الجليكوجين hydrolyzed to glucose, and the glucose is converted to pyruvate by glycolysis process and lactate by the empedrin-Mayroff pathway. تسمى ب empedrin-Mayroff pathway is called the glycolysis process. And the glucose is degraded by the glycolysis to pyruvate, which in presence of the O2 is completely oxidation to the CO2 and H2O. Glycolysis occur in the all tissue. إذن عملية الاستجابة الفسيولوجية والإحتياج الفسيولوجية، جسم الإنسان يحتاج إلى طاقة. يتم الحصول على الطاقة بعملية الأكسيديشن للجلوكوز أو الجليكوجين، تتحول إلى بايروفيت أو لاكتيت بعملية تسمى بالجليكوليسيس أو الإمبيدين-مايروف نسبة اللي مكتشف الباثواي. والجلوكوز is degraded by glycolysis، ويتحطم الجلوكوز بواسطة عملية glycolysis to pyruvate which in the presence of O2 مع وجود الأكسجين أو أثناء عملية وجود الأكسجين يتحول كل الجلوكوز يتحول إلى CO2 و H2O. and glycolysis occur in the all tissue. وعملية glycolysis موجودة في كل الأنسجة. عملية التفاعل الذي يحدث بوجود الأكسجين يسمى بالإيروبيك، أما غياب الأكسجين يسمى بالإنإيروبيك.